السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وكلشي مزيان. كنتو مع فيديو جديد هنا في مدينة مراكش. هاد الجولة خفيفة هنا في مدينة مراكش بالدراجة الهوائية. هاد الشارع جديد الدوديات هادي كتشوفوا معايا. المهم هتزوروا معايا اليوم وغنساليكم بالدراجة الهوائية، تكتشفوا معايا هاد الشارع هذا وهاد البلايص هنا في مراكش كتشوفوا معايا. هانتوما الشارع هنا كيفاش داير. دخلت واحد البلاصة هنا ال piste كتشوف معايا كاملة حفاري، غير غامرت باش دزت في هاد البلاصة هادي صعيبة، واخا بالدراجة الهوائية صعيبة. كتشوف معايا الطريق كيفاش دايرة، كرفصة بزاف. هانتوما كيفاش كتشوفوا معايا كيفاش دايرة هاد البلاصة هادي. هنا جيت كيليز هاد البلاصة هادي، غير ال piste هنا. ما تنساوش تشتركوا في القناة وبارطاجيو الفيديو، خلوا واحد like في هاد الفيديو هذا، وخلي الرأي ديالكم في التعليق في هاد الفيديو. وغتكتشف معايا بلايص جداد هنا في مدينة مراكش، وغادي نحط لكم شي حاجة جديدة، شي حاجة اللي واعرة على المدينة ديال مدينة مراكش. ها انتم الحفاري ديال بصح هنا كاينين. انا دابا غنخرج الكودرون، طريق كبيرة. خليكم حتى الفيديو جديد الخوت، بارطاجيو الفيديو وديروا اشتراك في القناة.